السلام عليكم متابعينا، كما عودناكم ان شاء الله ديما جديد خاوتي. هاي دوزات دخلت اليوم الشامية 15000، عندنا فيها ال pistache وعندنا فيها ال vanille. هاي كاينه خاوتي متوفرة. هاي الشامية هذه راهي ب 15000، هاي promotion. وزدنا جبنا الهريسه هذه سيبي، هريسه الله يبارك هايلة ما شاء الله، الله يبارك. زوج ب 15000 تاع رطل، زوج ب 15000، هريسه هايلة. وجبنا هذو les crèmes pâtissières، هذو ما عندناش كمية بزاف، فيهم الاذواق، vanille فيها القارص فيها ال fraise فيها ال crème chantilly. كانوا يديروا 12000، لوكام 3 ب 20000، 3 ب 20000 هذو. ها الكمية راه ما عندناش بزاف منهم خاوتي. ال crème pâtissière 3 ب 20، الهريسه 7500، الشامية هاي ب 15000. و سامحني شوف، زدنا جبنا الشيكولا هذه تاع ترك. سامحني الاخ، الشيكولا هذه تاع ترك كندير 10000 فرنك. هاي بال gaufrette دوكا راهي 3 ب 20000، هكذا كبيرة هكذا 3 ب 20000. هاي تاع ترك هذه كندير 10000، دوكا 3 ب 20000. زيد ميكا ب 20000، هاي عندنا ميكا هذه caramel و noir ب 20000. ايه صاي. وزدنا جبنا الشيكولا هذه ثاني، ها هي 6 ب 10000 بالكاوكاو، 6 هكذا ب 10000 بالكاوكاو. البيضة وقال لك 2210 دورو ولا يدير البيضة، دار الشان هي خاوتي. عندنا هذا واش عندنا دركا، وزاد مازال سنة السلعة جايتنا دركا، خليو غدوه نطلقها لكم ان شاء الله. عندنا جديد غدوه ان شاء الله. مرحبا بكم خاوتي والسلام عليكم.